وصباح الخير، صباح النور عليكم الاميرات، عيدكم مبارك سعيد، عواشركم مبروكه من الصباح حتى لدروكا. اللي كتشوف هاد la vidéo في الليل كنقول لها امسية سعيده، واللي كتشوفوا في الصباح كنقول لها نتمنى ان شاء الله دوزي نهارك بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. هذا البنات شاركت معكم لقطات الصباح العيد، وشاركت معكم نهار تاني عيد. المهم البنات جمعت شي شوية، راكم عارفين مع ال week-end والانسان كيبغي يتجمع شوية، يدور شوية الراحة. المهم هنا البنات كان صباح العيد، نضت في الصباح وجدت هاد الكيك، هذا كيك خفيف كما شفتوا. درت البيض، درت دانون، كويس الماء ضروري ما كنديرو في الكيكه، vanille، قبيصه ديال الملحة، كاس سنيده، كاس الزيت، وغادي نديرها غير كيكة عادية هكا خفيفة للفطور باش ندوزو الصباح ديالنا د العيد ان شاء الله بحول الله. هنا كنت ضفت دانون ديال ال vanille وغادي نطرب وغادي نديرها ان شاء الله هكا رخاميه من الداخل بالكاكاو، وغندوقها هكا غير بخطيطات ديال الشوكولاتة ان شاء الله بحول الله، وغادي نديرها الفران وندوز البنات هنا باش نلبس معاكم ان شاء الله حويجاتي الصباح د العيد. شاركت معاكم هنايا اللبسه ديالي اولا ال outfit ديالي في بيت الجلوس. كان راجلي وولدي مازالين ناعسين، خليتهم حتى نوجد الفطير على خاطري عاد نفيقهم ان شاء الله بحول الله. كنت البنات لبست هاد القفيطين هذا اولا هاد القنيطيره هادي، درت لها هاد الفولار هذا في الخضر هكا جاي simple مع هاد les accessoires هادو، هاد الخويتم ديال العقيق اللي في اللوين ديالها. بالنسبة للبنات الخلاله راه فيها نفس اللوين ديال الفولار، والعقيدات فيه شوية اللوين مفتوح كيف ما شفتوا. حتى هنايا في الظهر ديالها فيها هاد الخلاله وفيها نفس اللوين ديال الفولار، غير يبانوا لكم العقيدات مفتوحين، راه كاين لوين في الفولار ولوين في الخلالات. وبها البنات رطاب وجاية طايحة. وهنا بعد ما لبست حويجاتي كنعطر الدار، كنت درت في الليل هكا البخور، وفي الصباح دوزت غير هاد النهار. وهنا كنت رجعت البنات باش نوجد الفطير ديالي باش نحطو ان شاء الله فوق الطويبله. بعد ما فيقت ولدي لبست حويجاتو، ضحكت معاه شوية، لان راكم عارفين الوليدات كيكونوا مولفين ينعسوا، ما مولفينش يفيقوا بكري. وهاد النهار هذا العيد ضروري ما ان خصنا نفيقوهم بكري، نلبسوهم حويجاتهم، نحسسوهم بالفرحه ديال العيد. واخا حنا بعادين على العائلة، بعادين على الحباب، بعادين على كل شيء، ولكن نحاولوا نخلقوا داك الجو، نحاولوا نخلقوا هاد الروح المريحة في دارنا، نحسوا وليداتنا بالفرحه. ماشي بالضرورة حتى تكون العائلة مجموعة عاد باش يحسوا بداك العيد اولا بالفرحه. ولا عندنا جوج اعياد في العام، هاد العيد ديال الفطر والعيد الكبير، ضروري ما خاصنا نفرحوا هكا فيهم وليداتنا ونحسوهم كيف ما قلت لكم بالاجواء ديال العيد مع العائلة الصغيرة ديالهم اولا كبيرة. فهنا البنات كنت جبت الكيك ديالي، خليته برد مزيان تماما، درت فوقه كما قلت لكم غير خطيطه الشوكولاط كحلين وخليته برد حتى عطرت داري، جمعتها، سيقت، المهم وجدت كلشي. عاد دزت باش نقطع الكيكه ديالتي كيما شفتوا البنات، راه درت لها هكا الكاكاو في الوسط، جات البنات هشيشه رطبه. داك الكاس الماء راه كيخليها تجي مفشفشه وكتعطي الطوع. هانتوما البنات كيما شفتوا تبارك الله ما شاء الله مفشفشه ورطبه. صافي غادي نخليها غير بحال هكا في الطبيصيل ديالها، وغادي نقطعها هكا des morceaux، والنص الاخر نخليه بحال هكاك حتى ال goûter ملي نبغيوه ان شاء الله بحول الله. صافي كنت البنات حطيت الفطير ديالنا، فطرنا الحمد لله، اللهم اديمها نعمه وحفظها من الزوال. وكانوا جاو عندي عائلتي الثانية، حبابي الثانيين اللي مولفين دائما كيجيو عندي. جاو عندي البنات الله يكبر بهم، دوزو معايا العشية العيد كاملة، درنا غديوتنا، ضحكنا، نشطنا مع بعضياتنا. ما بقيتش شاركت معكم والو، ما بغيتش نعاود نشارك معكم نفس الروتين ديال الطياب وهذا، لانه حتى واحد فينا ما كيبان، لا حنا لا انا لا هما. فصافي استمتعت معاهم بداك الوقيات اللي جاو عندي فيه، جلسنا مع بعضياتنا، دوزنا نهار العيد. ولغد ليها البنات عاد كنا خرجنا هكا، مشينا للرباط انا وراجلي وولدي واختي. المهم البنات هنايا كنت شاركت معكم الجلابه ديالي خفيفة اللي درت لهاد العيد، خديت لها هاد الفولار هذا فيه هاد اللوينات، هاد الصواك، هاد الصويك هذا في الباج، هذا البنات déjà كان عندي، عجبني لانه كبير وعملي. وخديت البنات هاد الصنيدله هادي، وهاد الرويحه وهاد les accessoires. المهم البنات انا بالنسبة للصنداله خديت هادي كتجيني مريحه، تقدر تكون كبيرة شوية على l'âge ديالي ولا شي حاجة، ولكن كناخذ انا اللي غنرتاح فيه. ما كيهمنيش زعما الموديل ولا هاد الشكل فايت ولا شي حاجة، كنشوف انا فاش غادي نرتاح، لانه رجليا كيضروني، عندي شامبينيون في ضفراني، فما كنقدرش على ال talon، ما كنقدرش على شي صنداله هكا تكون plat مع الارض، بزاف ديال الحوايج كنلقى فيهم المشكل. فهاد الصنداله لقيتها هكا médicale رطبه زويونه، جاياني مع ال sac وجاياني مع الجلابه، فصافي خديتها ولبستها. المهم هو انني نكون مرتاحة فيها وكنتمشى وانا مرتاحة. هادشي اللي كاين للبنات غير كتوضيح. هنا كنا شدينا الطريق، بديت معكم التصوير من الدخلة ديال الرباط والجمال ديالها، ضربت معكم دويره، صورت معكم بزاف ديال الحوايج. نخليكم مع هاد المناظر الخلابه. يا ليلى وصلت على نبي، يا ليلى وصلت على نبي، اذكر الله وانت ماشي، يا ليلى وصلت على نبي، ولا تلهي في السلام، يا ليلى وصلت على نبي، باش تحيي القلب الرشيد، يا. وهنا البنات كنا وصلنا هنا، كنشارك معكم اجواء كما قلت لكم ديال مدينة الرباط، دوزنا فيها النهير ديالنا، لان راجلي ما كانش عنده ال congé، يعني ما سافرنا ما والو، كان عنده النهار ديال العيد والغد ليه صافي ما مشينا فين، دوزنا النهار ديالنا هنايا. هنايا البنات وصلنا لصومعة حسان، كنت شاركت معكم هذاك البرج والطريق كاملة، وانا كنت ساره وساريكم معايا. يلا سير. ديما كيجري كيصدق. هنا البنات كما قلت لكم في صومعة حسان دخلنا للبلاصه فين كاينين القبوره ديال الملوك، الله يرحمهم ويوسع عليهم ويوليهم برحمة الله، والله يسكنهم فسيح جناته، والله يحفظ لنا ملكنا، الله يطولنا في عمره، والله يخلي ليه صحيحته يا ربي. كنشارك معكم البنات هاد الجمال سبحان الله، واحد الراحة وواحد الساكنة للداخل ديالو. شوفوا تبارك الله هاد النقش اللي فيها من الفوق، عندها 3 ديال البيبان والحراس ديالو، المهم 3 ديال البيبان اللي كاينين الفوق تبارك الله ما شاء الله. البنات شوفوا على جمال فيها، عندها je pense البنات 4 البيبان ماشي 3. المهم حنا دخلنا من الباب وخرجنا منه من نفسه، ما ضاتش البيبان الاخرين، عندها 4 البيبان تبارك الله. هنا البنات الجهة ديال الملعب والجهة هنايا ديال هنا كانوا الحراس جايين اللي كيتشونجاو مع الاخرين اللي كيكونوا واقفين تبارك الله عليهم. البنات راه واحد الشمس واحد الحرارة. شوفوا ما شاء الله كيف غاديين باللباس ديالهم، غاديين منظمين، شوفوا تبارك الله. هنايا البنات جات النافورات، تبارك الله عامرة البنات، عامر. هنايا جهة المسجد كاينين الناس بزاف اللي جاو يدوزو النهار ديالهم هنايا، ناس واخدين بليصه هكا ضليله وجالسين مع العائلات ديالهم مع وليداتهم، الناس كياخذوا لهم التصاورات، جو زوين الصراحة. دوزنا نهار زوين البنات، شاركت معكم الاغلبية ديال الحوايج، شي حوايج ما شاركتهمش، والجو زوين ونقي. هنا كنا مشينا جهة الحمام، مشاو لي جهة الحمام. يلاه ما غنجلسوش شي. وصافي البنات هنا كنا مشينا باش نتغداو بعد ما درنا وشبعنا، دوران وعينا ودورنا رجيلاتنا، سرحنا رجيلاتنا وتمنظرنا، مشينا هنايا باش نتغداو. المهم قدينا بداكشي اللي لقينا حال، حيت ما كانوش بزاف ديال les snacks حالين وبزاف ديال les restos، المهم اغلبية كانوا سادين. لقينا هذا حال، خديت انا وراجلي الدجاج، المهم كيعجبنا الفخذ خدينا الفخذ، واختي ما عندهاش بزاف مع الدجاج خدات ليها ساندويتش الكفتة على ما نخرجوا ناخذ ليها شي حاجة. المهم ما لقيناش باغية طاكوس، ما كانش عندهم هذا الساندويتش. هنايا ساندويتش، وانا خديت تبارك الله هذا الرز صار عينو زوين. هنا كان راجلي خرج على ود ال parking، بغى يخرج الطوموبيل وخلاني باش نخلص ونتبعوه لما يقرب عندنا حتى جهة المحل. صافي هنا مشينا البنات درنا شوية جهة البحر، خدينا كشوية ديال السقاطه شوية باش نتبردوا لانه كان سخون الحال، شوية ديال الزريعه. جلسنا عاوتاني دوزنا العشية هكا حدا البحر وتمشينا شوية، كانت واحد الطواله بلاصة فين كيبيعوا بوزروك البيبوش كاين الحماص. المهم دوزنا نهار زوينة البنات. نتمنى يكون عجبكم الفيديو، تكونوا استمتعتوا معايا. الناس اللي ما عمرهم مشاو للرباط يكونوا حتى هما استمتعوا معايا وعرفوا البلايص اللي فيها. هنا غنقول لكم تهلاو ليا في راسكم، نتمنى ان شاء الله ينال الفيديو الاعجاب ديالكم وتخليوا لي les likes وال commentaire ديالكم بالجديد وتشجعوني على المزيد. بالسلامة عليكم، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد.